أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زوا نتورا نبي فسيد الموجود نتمام المنوم نزدو نشكي علىكم. The program bakada asire agada Quran Hakim Quran Majid tilawat natu tilawat pada zawat ko muhtaram Abdul Aziz से तजरा शावरा प्रोग्राम आगाज का मुझे tilawat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو فتحنا ولو فتحنا عليهم من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا أبصارنا بل نحن قوم مسحورون ولقد جعلنا في ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. صدق الله العظيم. Subhanallah, jazakumullah khairan. Gaw muhtaram Abdul Aziz से चितातर खूब आवाज़ी तासे Quran Majid tilawat को. बस तासे संग बदल ची